هاي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تمام. اليوم نحن بمطعم الشام كوبنهاجن، من اطيب المطاعم بكوبنهاجن بصراحه. الشام. هاي هيك. ما شاء الله. تمام. صحتين وهنا. ها. رمضان كريم. اليوم معزومين عند مطعم الشامي، مطعم الشامي لصديقنا وصاحبنا، بنصحكم فيه بصراحة. يعني كل يا حبيبي كل. هون في عندنا الشاورما على أصول، اللحم المزبوط، يعني عندنا الحمص والأمور هاي كلها تيجي معه. حمص، هاي بإيش؟ هي الدجاج. okay، مع توم. هاي دجاج كمان. هاي دجاج. تبولة، بابا غنوج، الكبة تبعيته كمان ما شاء الله طلع شلون يعني، ورق العنب، يعني كل شيء على اصوله. بنصحكم بزيارته. بطاطا، يعني ما شاء الله من اطيب المحلات بكوبنهاجن باخر فتره يعني. نستناكم.